الخطوط في منها او يعني فيها كلام كتير قوي وتفاصيل كتير قوي قوي. بس اللي اقدر يعني الحاجه الاساسيه اللي محتاجه لازم اركز عليها انه واحنا بنستخدم اي خط ما نشدش الخط لفوق نخليه ممطوط لفوق قوي او ممطوط يمين وشمال قوي. واحنا بنشد الخط بنشده دايما من الزاويه او بكبره من اي طول او من اي يعني عارفين اللي هو حجم الخط من 10 ل 20، لكن مش بشده بايدي ابوظه. ده اهم حاجه، اهم معلومه في الموضوع. طيب الخطوط بتتقاس بتفاصيل كتير قوي. اللي يهمني فيها ايه؟ اللي يهمني فيها ان انا عندي حاجه اسمها فونت، حاجه اسمها تايب فيس. يعني ايه التايب فيس؟ هي خلينا نقول انواع الخطوط اللي الناس بتشوفها. في حاجه اسمها السيرف. السيرف ده اشهر الخطوط تقريبا. السيرف هو الخط اللي ليه شرطه من تحت، شايفين الشرطه اللي تحت دي؟ طيب سان سيرف هو خط زيه بس بدون شرطة. فأنا لما بشتغل حاجة فورمال أنا بشتغلها سيرف، لما بشتغل حاجة مودرن بشتغلها سان سيرف. هتلاقوا بقى حاجات أنواع تانية كتير زي السكريبت، فهتلاقوه بالشكل ده تقريبا. حاجات ديكوريشن أكتر فهتلاقوها زي الهاند ميد أو الهاند رايتنج. حاجات بلاك ليتر فهتلاقوها تقيلة شوية. هتلاقوا في تايبس مختلفة من التايب فيس اللي بنشتغل بيها. بس خلينا اختصر الكلام، ايه اكثرهم استخداما؟ هو السيرف ده اللي بستخدمه في المنشورات والحاجات الرسميه، والسان سيرف اللي بدون الشرطه اللي على جنب او اللي تحت دي، وده اللي بستخدمه في اي حاجه الفيجوال بتاعه مودرن اكتر. طيب هناخد من التايب ده فون. يعني ايه نوع الخط بقى اللي جوه السان سيرف؟ فهلاقي انه في عيله كامله، عيله كامله اسمها هيلفيديكا. مثلا هيلفيديكا دي طالع منها مجموعه خطوط من البولد التقيل قوي لحد الريجولر العادي جدا بكل الدرجات بتاعته، بس هو في الاخر فونت واحد. فلما بنيجي نثبت خط نشتغل بيه، اخد بالي اول حاجه هو العيله بتاعته الكبيره اسمها ايه، اسم الفونت ايه، وابدا العب بقى جوه الفونت ده. فانا خلاص ثبت هيلفيتكا، هستخدم بقى البولد بتاعه، هستخدم اللايت بتاعه، هستخدم الريجولر بتاعه. لكن ما اجيش في مره استخدم هيلفيتيكا وبعدين المره الثانيه استخدم كذا وبعدين المره الثالثه استخدم كذا. حتى لو حصل واستخدمت خطوط تانية انا بلعب في سان سيرف، يبقى الخط التاني اللي انا استخدمه يبقى سان سيرف برضه. انا بلعب في السيرف يبقى وهكذا. وصلت الفكره؟ فكره الهيراركي في الفونت، الخطوط اللي احنا بنستخدمها لازم يبقى فيها هيراركي. يعني لما باجي اعمل بوست، هنشوف بعد شويه بنستخدم ده ازاي عملي، هتلاقوا انه في خط تقيل البوينت بتاعته 900 ولحد الخط خفيف خالص ال 100. طيب درجات الخطوط دي هستخدمها ازاي هنشوف بعد شويه. بس انا دلوقتي محتاج اعرف انه المعلومه المهمه اللي بتوصل لي معلومه كبيره زي مين امتى فين ازاي ليه، دي لازم تبقى بخط بلاك، خط تقيل. المعلومات المهمه بس دي بعملها بخط ميديوم وريجولر. المعلومات بقى اللي هي مكمله زي رقم التليفون زي الويب سايت زي الكلام ده هعملها لايت خالص او ثين زي هنا. ففكره ان انا يكون عندي هيراركي، عندي هيراركي يعني ايه بالعربي؟ يعني حاجه نازله من كبير لاصغر لاصغر، فانل للخطوط لازم تبقى في دماغي. يبقى توزيع المعلومات باين وواضح من توزيع حجم الفونت والتقل بتاع الفونت. طيب فكره الهيراركي كمان بشوفها في ايه؟ بشوفها في الفيجوالز بقى عموما. اي اليمنت بستخدمه لازم يبقى فيه نوع من انواع الهيراركي. مثلا انا عندي هنا حاجه صغيره وحاجه كبيره، عندي حاجه مميزه وسط حاجات كتير عاديه، عندي element مختلف عن الاليمنتس التانية بس ماشيين بنفس الهيراركي. يعني دايره ومربع ومثلث يبقوا جنب بعض موازيين لبعض، بادئين بدايه نفس النقطه ومنتهيين في نفس النقطه، وهكذا. الهيراركي بان في الاحجام الكبيره والصغيره دي حلو قوي. فكره الالاينمنت يعني نركز بقى عليها كويس جدا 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 في الديزاينز بتاعتنا. اي ديزاين لازم يبقى معمول له الاينمنت، يعني متوازي من فوق ومن اليمين ومن الشمال، يبقى عينك جايه الاين
عينك مش مشتته، مش كلمه يمين وكلمه شمال تحس بنعكشه، لا الدنيا تبقى منظمه. الهيراركي كمان ممكن يبان في اي اكزامبل بقى من اللي انتوا شايفينه ده، هتلاقوا في الاخر عينك مرتاحه. الهدف من فكره ان انا التزم بقواعد الهيراركي انه عيني تبقى مرتاحه. طب فكره الهيراركي هتاخدني لفكره تانية اسمها ال... اهو هي نوع الهيراركي برضو، او يعني هي برنسبلز يعني قواعد اساسيه. بس فكره ان انا ابقى ملتزم بالالاين، ملتزم بانه الكبير فوق الصغير تحت وعيني مرتاحه وهي نازله. آه، من الاساسيات برضو ان انا استخدم الكونتراست. كونتراست يعني ابيض واسود، فاتح وغامق، كبير وصغير، حاجه قصاد حاجه بيكملوا بعض، عيني مش متضايقه ان هم قصاد بعض. التكرارات لما اجي اكرر استخدم التكرار بشكل منظم ومنسق. البالانس، التوازن، انا عملت دايره سوداء يبقى اعمل قصادها الناحيه التانيه دايره سوداء، اعمل توازن في التصميم. البرنسبلز دي هنقعد نشرحها مع بعض دلوقتي عملي، فركزوا فيها عشان هسألكم كمان شويه هي انهي قاعده من القواعد الديزاين ده بيتبعها، فنبقى فاهمين احنا بنعمل الديزاين بناء على ايه، نبقى فاهمين هو الديزاين ده بيعجبني ليه وما بيعجبنيش ليه. عشان ما بيعجبنيش عشان البرنسبل الاساسيات بتاعته اصلا مش موجوده، فده اللي بيخليه ما بيعجبنيش. تدرج الالوان واحده من القواعد الاساسيه، ان انا ابدا من التقيل واروح للخفيف. السبيس، ان انا ادي التصميم بتاعي روحه ومساحته، ومساحه فاضيه اقدر اتحرك فيها. دي حاجه مهمه جدا. ما ينفعش يبقى عارفين لما تدخلوا شقه مليانه اساس ومليانه حاجات كبيره تقيله بس انت حاسس ان انت مخنوق ليه، مش واخد مساحتك. emphasis دي بستخدمها لما يبقى عندي معلومة مميزة، حاجة مميزة، صورة مميزة، إليمنت مميز أنا عايزة أظهره عن الباقي، فبثبت كل العوامل وبغير عامل واحد. فكرة التوازن إنه يبقى عندي عنصر موازن لعنصر. يمكن الباقيين بقى خلاص حاجات عادية، بس لو هركز على نقطة هنا هركز على نقطة الألاينمنت، هركز على نقطة الهيراركي، هركز على نقطة إنه يبقى فيه كونتراست دايما، نقطة السبيس، المساحات، تدرج الألوان. دي كلها عناصر أساسية تحكم على أي تصميم وتبينه إذا كان التصميم ده حلو ولا لا. كده سريعة في استخدام الخطوط. احنا محتاجين نبقى عارفين ايه الهدف اصلا من الخط اللي احنا بنستخدمه. يعني وانا بختار الخط ابقى عارف انا التارجت اودينس بتاعي ناس فورمال ولا ناس يوزرز عاديين، فبكلمهم فريندلي فالدنيا حلوه. من ده ببدا اختار التايب فيس المناسب لعميلي. لازم ابقى عارف برضو عميلي ده كبير صغير عامل ازاي. فنفس الفكره انا ما بتحركش غير وانا الاستراتيجي بتاعتي بتقول لي التارجت اودينس بتاعك فلان الفلاني اللي في المكان الفلاني اللي في البلد دي اللي بيحب ده. ما ينفعش انه يلا بس احنا هنعمل ده دلوقتي. مهم جدا انه يبقى بيالاين مع البراند ايدنتيتي. انا الايدنتيتي العامه بتاعت البراند عايزه اظهر البراند ده بروح شباب، بروح يلا فريندز بقى، اصحاب واصدقاء وبنلعب مع بعض ومش عارفه ايه، فانا هطلعه بشكل مودرن. لا انا خطوطي لازم تبقى كلاسيك، لازم تبقى بولد عشان انا اليوزرز بتاعي عاملين كده. لازم في الاخر الاين حاجه اسمها براند ايدنتيتي. طيب الخط اللي هختاره ده لازم يبقى مقروء، حجمه ولا كبير ولا صغير. الخط بتاعك لازم يبقى كبير بما يكفي ومش كبير برضو للدرجة اللي تخلي الناس تنفر منها. عموما بقى لازم يبقى الخط متناسق مع الفيجوال العام. آه، دي كده تيبس اند تريكس سريعة فيما يخص الخطوط. تيبس اند تريكس كمان، ايه الحاجات اللي ما نعملهاش واحنا بنستخدم الخطوط؟ ما نستخدمش دروب شادو كتير. يعني ايه دروب شادو؟ الشادو، الظل الخفيف اللي بيبقى في خلفية الخط. ده برضو من الحاجات اللي خلاص ما بقتش ترندي، كانت ترندي في وقت من الاوقات ودلوقتي لا، انت الخط كل ما كان لايت ما فيهوش شادو كتير، ما فيهوش ستروك. ستروك، عارفين الفرق ما بين الشادو والستروك؟ لو رحت عملت افكت، عملت كده، ثانية واحدة، ده كده الخط الأساسي بتاعي. جميل. الخط الأساسي ده لو رحت لإفكت وعملت أوتلاين، الأوتلاين دي خليتها أحمر عشان تبان وكبرتها، ده كده اسمه ستروك. جميل. طيب ده اسمه شادو. شادو هو الدرجة الرمادي الخفيفة اللي ظاهرة خلف ال الخط الأساسي. الشادو ده في منه الشادو التقيل زي ده، في منه الشادو
اللي عامل كده مجرد ظل بلور ورا الخط. فسواء ده او ده او ده، الحاجات دي راحت عليها، ما بقتش يعني الناس بتحبها قوي، بس ليها استخداماتها، يعني ممكن استخدمها من وقت للتاني. لكن في الاساس تخلي القاعده الاساسيه بتاعتنا ان احنا بنستخدم ستايل الخط بتاعي العادي جدا، من غير اي افكتس، من غير اي حركات. الحركات ليها وقتها بس مش طول الوقت. طيب، يبقى ايه الحاجات اللي ما اعملهاش تاني؟ ان انا استخدم دروب شادو كتير، ان انا استخدم ستروك كتير، ان انا اعمل الخطوط بتاعتي فيرتيكال. يعني ايه فيرتيكال؟ يعني اخلي الخط عامل كده بالطول. فانا راس يعني. انا بعذب الشخص اللي بيقرا، مش اكتر. فلا، مش محتاجين نعذب الناس، يعني خلينا نتعامل عادي طبيعي من غير ما نعذب حد. مهم انه يبقى الخطوط مش اوفر كراودد، اللي هي يعني فيها زحمه كتير وهيصه كتير والوان كتير، لا خالص، خليك كده على الهادي. ما تستخدمش ابدا اكتر من 3 فونت. يعني انا بستخدم في التصميم الواحد 3 درجات من نفس الفونت، مش 3 تايب فيس. حلو جدا. ما تستخدمش اكتر من 3 فونت في السيم بيج او السيم سايت او لاندنج بيج او اي حاجه انت بتعملها. ما تكترش قوي من الكومن سان، وما تنساش قاعدة الهيراركي تاني. محتاجة أشوف بقى خطوط جديدة أستخدمها، أبص بصة في الويب سايتس دي. ليه؟ لأن الخطوط واحدة من الحاجات اللي بتظهر الديزاين بشكل كويس جدا، أو بتخليه يعني حاجة صعبة. What is the font؟ هنا بعمل إيه؟ برفع صورة فيها فونت معين، وأقول له الخط اللي مستخدم في الصورة دي خط نوعه إيه؟ له الديزاين، فيقول لك الخط ده نوعه إيه. غالبا ده اسم الخط اللي مستخدم في الصورة دي. فأبدأ بقى أدور على الخط ده وأعمل له داونلود وأبدأ أشتغل بيه لو أنا عايزة. حلو. ف what is the font ده الحاجة أو التول اللي أنا منها بعرف إيه أنواع الخطوط. فونت بير بيبدأ يقول لي اعملي بيرنج. بير يعني تزامن، أو يعني حاجة بتشتغل مع حاجة، فتقدري تعملي بيرنج ما بين النوعين دول من الخطوط. لو انت عايزه تستخدمي خطين مختلفين، روحي دوري على الخط ده والخط ده، هتلاقيهم شغالين مع بعض وشكلهم حلو. دوري على ده وده وهكذا. فبيبدأ يديني اوبشنز مختلفة لأنواع الخطوط، ويقول لي اعملي لهم بيرنج لو انت محتاجة تستخدمي أكتر من نوع خط. فبيبدأ يقترح عليا بالمنظر ده. حلو. طيب ايه كمان؟ نفس الفكرة، بعمل دراج اند دروب للصورة، وهو بيدنتيفاي، بيتعرف على نوع الفونت اللي المفروض ان انا محتاج اعرف هو نوع الفونت ده ايه. ده اسمه whatisfont.com. ده بيوريك اكزامبلز عملية، ومنها بيبدأ يقول لك الخط المستخدم في الصورة دي هو ده، لو انا عايز اشوف افكار للخطوط وابدأ استخدمها. فمثلا عجبني الخط ده، يبقى هروح اشوف اسمه ايه واعمله داونلود واشتغل بيه عادي جدا. فخلينا نقول ان هو انسبيريشن اكتر ما انه اي حاجة تانية. بيبدأ بقى ايه، يعرض لك انواع كتير من الخطوط اللي ممكن تستخدمها. اخر حاجة، ده مصدر لل 3D fonts. فبدخل اشوف ايه الفونتات الجديده اللي موجوده واعمل لها داونلود. هتلاقوا فيها بعض حاجات مش مجانيه وبعضها مجانيه. بجيب افكار او بستلهم افكار للفونتس ال 3 دي. لما باجي اعمل بوست على السوشيال ميديا، انا محتاجه اخد بالي من ايه؟ فانا ان احنا محتاجين ناخد بالنا من الالاينمنت، يبقى الخطوط كلها على لاين واحد. محتاج اخد بالي من المقاسات، فانا عندي تايتل وعندي ديسكريبشن. الديسكريبشن طبيعي انه يبقى الكونتنت بتاعه او الحجم بتاعه مختلف عن حجم التايتل. حجم المعلومة المهمة الكبيرة مختلف عن حجم المعلومات العادية، وهكذا. أبدأ أخد بالي من التفاصيل الصغيرة اللي بتراعي كل البرنسبلز الأساسية. اخد بالي من ايه كمان؟ ان انا ما استخدمش خطوط كتير او زحمة كتير على اصلا صورة هي زحمة. لو هعمل كده يبقى ادي الخلفية لون سوليد، لون ابيض، لون جراي، لون اي حاجة، لون واضح انه فاصل ما بين الصورة اللي موجودة وما بين التكست اللي احنا شغالين بيه. ما ينفعش احط زحمة على زحمة، في الاخر اليوزر مش هيعرف يعني يقرا او يلمس الحاجة اللي انت كاتبها له دي. طيب محتاج ايه كمان؟ محتاج وانا بفكر
في الالوان والخطوط اخد بالي من الفيجوال براند ايدنتيتي. ايدنتيتي اللي هي هويه البراند بتاعي، هويته الفيجوال، هويته من ناحيه الصور والالوان والاشكال. طيب انا البراند بتاعي بيلعب في اللونين دول، يبقى لما اجي اعمل الديزاينز اخليها دايما رايحه في اللونين دول، مش بتستخدم الوان بعيده، مش بتستخدم الوان غريبه، لا خلاص انا راسم ايدنتيتي، راسم هويه كامله للبراند بتاعي. طيب محتاجين نعمل ده، بنعمله ازاي؟ اول حاجه بعمل جايد كده، جايد لاين، اقول انا عندي الثلاث الوان الاساسيه، برايمري والسكندري والتريتاري، عندي الخطوط اللي انا هستخدمها كذا، والستايل العام للفيجوال كذا. دول ثلاثه سلايد بستخدمهم الاول قبل ما بعمل اي حاجه في التصميمات. السلايد اللي بتقول لي الواني، السلايد تقول لي خطوطي، السلايد تقول لي الستايل العام اللي انا هتبعه. الستايل العام ده يعني في ستايلز كتير قوي، بس خلينا ناخد الاكزامبل اللي قدامنا. هنا هو بيميكس ما بين الخلفيات الهاديه وما بين شخصيات او اليمنتس بسيطه جدا. فخلاص بقى ده الستايل العام اللي هو شغال عليه الديزاين. ما اجيش بقى الاقي بوست بالشكل الحلو ده والبوست اللي بعده بالشكل ده. هو ده حلو وده حلو كل حاجه، ما عنديش مشكله، بس ده ستايل وده ستايل تاني خالص. انا محتاج افولو حاجه اسمها براند ايدنتي، انا محتاجه افضل في نفس الشكل العام بتاعي. اخر حاجه ممكن اقولها في الحته دي انه استخدم تمبلتس عشان تطلع الحاجه بشكل بروفيشنال.